صافرات الإنذار تدوي في صنعاء، وانتشار أمني كبير بالأطقم المسلحة وسط العاصمة، وهذا ما يحدث. تفاصيل عاجلة. للمزيد من الأخبار لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة. قالت مصادر محلية بأن صافرات الإنذار دوت مساء اليوم في العاصمة صنعاء وسط انتشار الأطقم المسلحة في الأحياء الجنوبية من العاصمة. أطلقت مصلحة الدفاع المدني في صنعاء قبل قليل صفارات الإنذار المبكر في سائلة صنعاء القديمة، وحذرت المصلحة في بيان عاجل مساء اليوم السبت من دخول المركبات إلى سائلة صنعاء نتيجة السيول القادمة من السلاسل الجبلية المحيطة بالعاصمة، ودعت المصلحة المواطنين والسائقين إلى عدم السير في السائلة نتيجة تدفق السيول القادمة من المرتفعات والمناطق المحيطة بصنعاء. وأطلقت صفارات الإنذار المبكر في السائلة الرئيسية قبل قليل لتحذير المواطنين وسائقي المركبات من السير في السائلة نتيجة السيول القادمة من المناطق المحيطة بالعاصمة صنعاء. وسبق أن جرفت سيول الأمطار سيارات المواطنين المتواجدة في سائلة صنعاء أثناء الأمطار والسيول، بالإضافة إلى وفاة عدد من المواطنين الذين لم يلتزموا بقواعد السلامة والابتعاد عن مجاري السيول.